بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الصف العاشر الرائعين، أسعد الله أوقاتكم. نلتقي اليوم مجددا في الحصة الثالثة من unit 4، الوحدة الأخيرة في كتابنا. في حصة اليوم بإذن الله سوف نناقش عدة تدريبات ممتعة ومسلية وبسيطة جدا. راح يكون عندنا exercise ين speaking و exercise listening سهل جدا، وأيضا راح يكون عندنا تدريبين لهم علاقة بال vocabulary، وتدريب آخر شوي براجع معنا القاعدة اللي أخذناها الحصة الماضية اللي هي stative and dynamic verbs. إذا حصة اليوم في مجملها حصة بسيطة وسهلة وممتعة كالعادة. قبل ما نبدأ بالحصة بذكركم نشترك في قناتي على يوتيوب إبراهيم الفيومي، تعمل subscribe وتفعل زر الجرس حتى توصلك الحصص أولا بأول، وما تنسوا أصدقائي تعملوا share لهاي الفيديوهات لأصدقائكم في المدرسة، يعني الدال على الخير كفاعله. وهي قربت الامتحانات وكثير من الطلاب ضايجين وبتحسوا ضايع ومش عارف كيف بده يلم المادة. بعتقد هاي الفيديوهات يعني مشروحة بطريقة جدا سهلة وبتناسب الجميع، فما تنسى تعمل share حتى الجميع يستفيد. وحتى في صفحتنا على فيسبوك صرنا نرفع الدروس كاملة، فاعمل share برضو منها على صفحتك الشخصية وعلى ال groups وعلى صفحات أصدقائك. إذا أصدقائي، now please move to your students book page 34، speaking. okay، speaking يعني التكلم، تمام. الأسئلة اللي موجودة عندي اليوم في مجملها بتناقش القاعدة اللي حكينا عنها المرة الماضية، اللي هي قاعدة ال stative verb وال dynamic verb. مشان أذكركم بشكل سريع، ال stative verbs عبارة عن مجموعة أفعال ما بتقبل تكون مستمرة. هاي المجموعة من الأفعال لازم إنها تكون مالها في ال simple present، في ال simple form، تمام. بالمقابل ال dynamic verbs ممكن تكون مستمرة وممكن تكون مالها في ال simple form. okay اصدقائي، تعالوا نشوف هاي الاسئله البسيطه جدا، واعتقد كلنا راح نعرف نجاوبها بشكل بسيط. السؤال الاول، do you have an English dictionary؟ شو ال verb عندي هان؟ have اللي هي بمعنى يملك، صح ولا لا؟ طبعا الاجابه sorry راح تكون جدا سهلة. اللي عندك قاموس انجليزي راح تجاوب لي yes I do، وممكن تكمل الجملة ايضا تقول لي yes I do، I have an English dictionary. طيب، exercise number 2 or question number 2، what do you think of science؟ what do you think، هذا السؤال معناه ايش رأيك بكذا، تمام؟ لما يقول لك what do you think of science معناه شو رأيك بالعلوم. بالنسبة للإجابة، I think science is important and interesting، تمام؟ أعتقد أن العلوم مهمة وممتعة. لاحظ أنه برضو نفس الإشي، think هنا معناها أعتقد، كمان هذا من الأفعال stative verb. Good. Move to the third one. Does biology seem difficult؟ seem هنا معناها يبدو، تمام؟ أيضا من ضمن stative verb. هل برأيك الأحياء صعبة؟ بالنسبة لي no it doesn't، it is easy، تمام؟ Good. 4. What subjects do you like at school؟ أيضا ال verb عندي هنا like يحب. إيش المواد اللي بتحبها في المدرسة؟ الإجابة I like English and physics، مثلا بحب الإنجليزي وبحب الفيزياء. 5. What languages do you know؟ إيش اللغات اللي بتعرفها؟ هنا يعني know معرفة بشكل عام، مش شرط إنك بتتكلمها بتتقنها كذا. الإجابة على سبيل المثال I know Arabic, English and French. Okay, and the last question, when do you feel happy؟ feel اللي هي يشعر. لاحظ إنه كل الأفعال عندي مالها stative verbs، لذلك كانت الأسئلة والإجابات في ال simple present. Okay, good. I feel happy when I pass the exams. أنا بشعر بالسعادة لما أنجح في امتحاناتي. إذا أصدقائي، سؤال ال speaking الأول جدا بسيط، والآن خلينا ننتقل للسؤال اللي بعده اللي هو سؤال listening. Listen to an interview with a scientist. إذا بدنا نسمع مقابلة مع مين؟ مع عالم. Which area of science does he believe is the most important today؟ إيش المجال من مجالات العلوم does he believe is the most important today؟ هو بيعتقد إنها الأهم في هذه الأيام. إذا هذا السؤال الأول اللي بدنا نجاوبه، which area of science does he believe is the most important؟ طيب، السؤال الثاني، ركز إنه عندي هنا 6 sentences، تمام؟ I want you to decide if these sentences are true or false. بدنا نقرر هل هذه الجمل صح أو خطأ. إذا true or false. طيب إذا كانت false شو بدنا نعمل؟ أيوة correct any sentence that is false، أي جملة خطأ بدنا نصححها. قبل ما نبدأ بالاستماع بدي إياك توقف الفيديو and read these six sentences، تقرأ هاي الجمل الستة. حسنا صديقي، تعال الآن نستمع للفيديو للمقابلة، sorry. 34. Exercise 2. Professor Allen, can you tell us what scientists do? Scientists study the world around us, from the tiny microorganisms that live on Earth to distant unknown planets. Which area of science do you think is the most important one today? I'm an environmental scientist, so of course I think that environmental science is the most important. Today, there are a lot of environmental problems in the world, and scientists are trying to solve them. At the moment, I am working with some tiny green plants, which don't produce flowers when they grow. They live in rivers and in the sea, and they grow in sunlight. We are carrying out experiments to grow huge numbers of these tiny plants in water. They are very important because when they grow, they react to sunlight and produce a liquid. We think that cars can use this liquid in the future. I see now why so many people think that science is very exciting. Okay أصدقائي، تعالوا الآن مرة ثانية نسمع وبنفس الوقت نحل هذه الجمل. طبعا في الجملة الأولى من بدايتها كان الموضوع واضح، صح ولا لا؟ Which area of scientist does he believe is the most important? نسمع مرة ثانية ونركز. Module 3. Professor Allen, can you tell us what scientists do? Scientists study the world around us, from the tiny microorganisms that live on Earth to distant unknown planets. Which area of science do you think is the most important one today? طيب هذا كان السؤال، تمام؟ نشوف الإجابة. I'm an environmental scientist, so of course I think that environmental science is the most important. أها، إذا شو رأيكم؟ يعني عليكم environmental science اللي هي علوم البيئة is the most important. طبعا هذا according to his opinion، هذا بناء على رأيه. طيب أصدقائي، الآن تعالوا نشوف الجمل الست اللي موجودة عندي هون، okay؟ ونفس الإشي نشتغل فيها بال listening، بنسمع وبنحل مع بعض. Exercise 2. Can you tell us what scientists do? السؤال الأول، can you tell us what scientists do؟ شوف الإجابة. Scientists study the world around us. Good. Scientists study the world around us. إذا الإجابة مالها true. طب نكمل في الثانية. Professor Allen is a zoologist. يعني شو يعني zoologist؟ يعني عالم حيوانات. نسمع. From the tiny microorganisms that live on Earth to distant unknown planets. Which area of science do you think is the most important one today? I'm an environmental scientist. أها، إذا قال لك I am an environmental scientist. إذا شو راح تكون الإجابة هاي؟ False. أحسنتم. He is an environmental scientist. طيب، move to the next. So of course I think that environmental science is the most important. Today, there are a lot of environmental problems in the world, and scientists are trying to solve them. At the moment, I Good. إذا environmental scientists are trying to solve environmental problems. شو رأيكم؟ من الإجابة كانت true، صحيحة. Good. نكمل من اللي بعدها. am working with some tiny green plants, which Good. شوف معي شو قال لك؟ قال لك now I am working with some tiny green plants. تمام؟ هنا شو معطيني؟ With some huge green plants. إذا is it true or false؟ يعني عليكم false. Tiny not huge. Tiny بال y. Good. نكمل مع بعض. Tiny معناها صغير طبعا، okay؟ 5. which don't produce flowers when they grow. They live in rivers and in the sea. شوف معي، قال لك they don't produce flowers when they grow. هم ما بينتجوا ايش؟ ورود. اذا فعليا هاي الاجابه مالها خطا. طب ممكن اني اصلحها بطريقه اخرى. And they grow in sunlight. We are carrying out experiments to grow huge numbers of these tiny plants in water. They are very important because when they grow, they react to sunlight and produce a liquid. اها، اذا they produce a liquid. شو بينتجوا؟ سوائل. إذا الإجابة عندي راح تكون false. They produce liquid when they grow up, and ممكن تقول لي they don't produce flowers. Good. The last one, 6. Scientists think that their research is important. نسمع مع بعض. We think that cars can use this liquid in the future. أها، the cars can use this liquid in the future. إذا الإجابة مالها true. إذا أصدقائي، هذا exercise listening، exercise جدا بسيط لكنه بده شوية تركيز منكم. Now please move to exercise 4. طبعا هنا يعني معتمد بشكل أساسي على اللي إحنا سمعناه. هذا تقريبا زي summary، زي ملخص، لكن عندي ال verbs وبدنا نستخدمهم زي ما تعودنا في الدرس الماضي. يا إما راح نستخدم ال present simple، يا إما راح نستخدم ال present continuous. بفضل توقف الفيديو تحاول تحل حتى تستفيد. Okay اصدقائي، تعالوا الان مع بعض نحل ال exercise. Professor Allen is an environmental scientist. هو عالم ماله في مجال البيئة. ركز انه عندي انا be، حول لي اياها لشو صديقي؟ ل is. ممتازين. Good. نيجي مع بعض to he space on a research project with tiny green plants. ايوه، شو راح نحط بالفراغ؟ يعني عليكم he is working، هو الآن يعمل على بحث أو على مشروع بحثي في النباتات الصغيرة الخضراء. إذا work خليناها is working. ولاحظ إنه ال verb work نفسه dynamic، يعني ممكن أنت تشوفه على إنه مستمر بيتحرك أمامك. طيب، نيجي على اللي بعدها. These tiny plants space in rivers and in the sea. إذا شو راح نحط بالفراغ؟ يا عيني عليكم، live، هي بتعيش. وركز انه هاي اصلا عباره عن fact، واحنا دائما ال fact بنستخدم معها ال simple present. طيب، بعد ذلك شو قال لك؟ And they react. شو يعني react؟ يعني تستجيب to the sunlight، بتستجيب لضوء الشمس. وايضا هذه عباره عن fact بالنسبه لنا، قلنا ال fact something is true. تمام. The scientists space experiments with these plants. اذا هم بيجروا تجارب على هاي النباتات. ايش راح نستخدم في هذا الفراغ؟ يعني عليكم are carrying out experiments. هم الان قاعدين بيجروا تجارب على هذه النباتات. They space them in a huge number. شو بيعملوا؟ ركز على الكلمات اللي عندك فوق. يعني عليكم they are growing them in a huge number. قاعدين بنموهم وبيكبروهم بأعداد ضخمة جدا. When the plants grow، لما تكبر، they space a liquid. شو راح تعمل؟ They produce. وركز صديقي، هاي من استخدامات ال simple present for future. لما يكبروا راح ينتجوا السوائل. Scientist space، شو رايكم؟ ضل عندي كلمة واحدة اللي هي think، واساسا think مش ممكن انك تستخدمها بهذا السياق اللي هو سياق يعتقد الا انها تكون simple present، صح ولا لا؟ اذا scientists think that cars can use the liquid in the future. اذا العلماء بيعتقدوا انه السيارات راح تستخدم هذا ال liquid في المستقبل. تمام اصدقائي؟ Good. Now please move to page 35, vocabulary, science and scientist. ركز معي. Complete the sentences using the correct noun or sentences. يا اما راح نكمل ب nouns اللي هي اسم العلم او اسم العالم، يا اما راح نكمل ب sentence اللي هو ايش بيقوم في هذا العالم. نشوف على سبيل المثال الجملة الاولى، بعدين راح اطلب منكم توقف الفيديو وتكمل حل لوحدك. الجملة الاولى: I enjoy studying animals and their different characteristics. يعني انا بستمتع بدراسة الحيوانات وصفاتها، characteristics اللي هي الصفات أو مميزات أو خصائص، أو خصائصها المختلفة. طبعا I want to be a شو؟ إيش هو الشخص اللي بيدرس الحيوانات؟ يعني عليكم zoologist اللي هو عالم حيوانات. الآن على نفس النمط بدي إياك تقرأ مثلا هنا meteorologist. مين هو meteorologist؟ اللي هو عالم الأنباء الجوية والشغلات هاي. تمام؟ إذا شو راح تكون الجملة تبعته؟ I like studying the weather. أنا بحب دراسة الجو. يا إما راح تعطيني الاسم يا إما راح تعطيني الجملة. وقف الفيديو وكمل الحل الآن. طيب أصدقائي، نكمل مع بعض الجملة الثالثة. I love studying and reading about different kinds of rocks and stones. إيش اسمه اللي بيدرس ال rocks وال stones، الصخور والحجارة؟ إيش بنسميه؟ يعني عليكم geologist اللي هو عالم الجيولوجيا. ممتازين. I'm interested in space. هسه بدنا نعرف شو بناء على التخصص تبعه. Botanist، احنا قلنا البيولوجي مقسوم لعدة أقسام، منها ال botany. شو ال botany؟ اللي هو علم النباتات، صح ولا لا؟ إذا شو راح تكون الجملة؟ I am interested in studying plants. أنا مهتم بدراسة النباتات. ممتازين. 5. I enjoy observing. Observing معناها ملاحظة. Stars and studying everything outside Earth atmosphere. بحب ملاحظته أو دراسة النجوم وأدرس كل شيء خارج الغلاف الجوي. إذا هذا شو بنحكي عنه؟ يعني عليكم astronomer اللي هو عالم الفضاء. طيب 6. I like space. I want to be an ecology. أيوة، شو رأيكم؟ إذا شو ال ecology شو بيهتم؟ يعني عليكم studying the environment اللي هو دراسة البيئة. أعتقد سؤال جدا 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 سهل، لكن بدك تكون مركز على معاني الكلمات اللي فيه. أنا هذا اللي بيهمني بهذا السؤال. نيجي على exercise 7 speaking، وعلى فكرة هو معتمد عليه نفسه. أنا راح أعطيكم مثال واحد غير المثال في الكتاب. معطيك work in pairs, take it in turns to say what you are working on. Your partner say what kinds of scientist you are. يعني ال A راح يعطيني ايش بيشتغل، و B راح يحزر ايش العالم اللي هو بيقوم فيه. مثلا A، I am carrying out research into what whales eat. احنا قلنا carrying out يعني يقوم بأبحاث، صح ولا لا؟ أنا بعمل أبحاث into what whales eat، شو بتاكل الحيتان. فشو رد عليه؟ قال له I think you are a zoologist. أنا أعتقد إنك عالم حيوانات، لأنه طبيعي الحيتان من الحيوانات، إذا اللي بدرس شو بتاكل الحيوانات أو شو بتاكل الحيتان راح يكون عالم حيوانات. ناخذ مثال آخر. I think I like to study plants and know how they grow. أنا بدرس النباتات وبحب أعرف كيف بينمو، إيش طريقة نموهم. إيش بالكم راح يكون هذا الشخص؟ يعني عليكم I think you are a botanist. أنت عالم نباتات. بدي إياكم على نفس النمط تكتبوا لي عدة جمل ضمن ال comments في اليوتيوب أو على صفحتنا على فيسبوك The Golden English أصدقائي. لكن يعني على at least جملة واحدة، السؤال مع الإجابة. إذا هذا كان درسنا اليوم، درس خفيف لطيف جدا. كالعادة بذكركم share و like، خلي الجميع يستفيد، والدال على الخير كفاعله. الله يعطيكم ألف عافية، ونشوفكم إن شاء الله في حصص قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.